الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم بسلسلة المتواصلة معكم سلسلة المتجر الرابح في ثواب العمل الصالح، يعني الأعمال التي توصلنا إلى الجنة، أي أن تدخلك الجنة. كنا نسمع في السلسلة الماضية عن الوضوء، عن الآذان، عن ثواب الوضوء، عن ثواب الآذان. اليوم إن شاء الله تبارك وتعالى نسمع عن ثواب العمل على الكتاب والسنة والتمسك بهما. وكما معلوم لديكم، أولا نسمع فضل الصلاة والسلام على رسوله الكريم عليه أفضل الصلاة والتسليم. عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أكثروا من الصلاة علي يوم الجمعة فإنه مشهود تشهده الملائكة، وإن أحدا لن يصلي علي إلا عرضت علي صلاته حتى يفرغ منها. قال: قلت: وبعد الموت؟ قال: إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء. رواه ابن ماجه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أعزائي المشاهدين، بالأسف الشديد كثير من المسلمين يقرؤون القرآن ولكن لا يعملون بها، أي بآيات القرآن. وأيضا كثير منا يعرفون ويعلمون هذا العمل من سنة النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، ولكن التطبيق بها لا يوجد، العمل بها لا يوجد. هذا بالأسف الشديد. ننوي إن شاء الله عز وجل نسمع فضل العمل على الكتاب والسنة والتمسك بهما، وإن شاء الله عز وجل نعمل بها. قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. أعزائي المشاهدين، والآيات في هذا الباب كثيرة جدا. تعالوا بنا نتقدم إلى أحاديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. معنى الحديث: من أكل طيبا وعمل في سنة دخل الجنة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قالوا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن هذا في أمتك كثير. قال: سيكون في قوم بعدي. رواه ابن أبي الدنيا. وعن أبي شريح الخزاعي رضي الله تعالى عنه قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: أليس تشهدون أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ قالوا: بلى. قال: إن هذا القرآن طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم، فتمسكوا به فإنكم لن تضلوا ولن يهلكوا بعده أبدا. رواه الطبراني. وعن العرباض ابن سارية رضي الله تعالى عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقال: فقلنا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم،
كأنها موعظة مودع فأوصنا. فقال أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين أي من بعدي عدوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة رواه أبو داود والترمذي. النواجذ هي الأنياب وقيل الأضراس، ومعناه إلزموا السنة أو ألزموا السنة واحرصوا عليها، كما يلزم العاض بنواجذه الشيء حرصا عليه وخوفا من ذهابه. كثير من المسلمين يقولون هذه السنة ليست بضروري. نعم، لو لا يوجد فيه إلزام، لو لا يوجد فيه التأكيد، ولكن هناك آداب لو نعمل بها نكون من الماجورين. وأيضا نذكر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كيف كان يفعل ذلك العمل، وكيف، وعلى سبيل المثال ننام كل يوم، ولكن لو ننام كما ينام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، طبعا نذكر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كيف كان يتمشى، كيف كان يبيت، وكيف يسلم على الإخوان، على الكبار، على الصغار، وكيف يأكل وكيف يشرب، وكيف يتعامل مع زوجاته، وكيف يجلس، وكيف يقف، وكيف يتبسم، وما هو أخلاقه الكريمة صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. سافروا مع قافلة المدينة لكي نتعلم هذه السنن النبوية صلى الله عليه وآله وسلم ونطبق بها. وهناك سمعتم ابن عمر رضي الله تعالى عنه كان يمشي مع أحد فجاءه شجر، الشجر كان طويل، وهو تمشى ومضى تحت الشجر انحناء، حنى نفسه ومضى. فالذي كان معه سأل: يا ابن عمر رضي الله تعالى عنه، لماذا أنت مشيت تحت هذه الشجرة بهذه الصورة انحناء والشجر كان طويلا؟ فابن عمر رضي الله تعالى عنه أجابه، قال له: مرة من مرات مررت بهذه الشجرة مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، هذه الشجرة كانت صغيرة، فرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مشى تحت هذه الشجرة انحناء، فأنا فعلت هذا الفعل، أنا عملت بهذا العمل لكي نطبق عمل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ونتصور ونذكر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. هذا ابن عمر رضي الله تعالى عنه كم كان حريصا لتطبيق بسنة النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. وهناك حديث عنه عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل عمل شرة ولكل شرة فترة، فمن كانت فترته إلى سنتي فقد اهتدى، ومن كانت فترته إلى غير ذلك فقد هلك. رواه ابن حبان. الشرة، سمعنا هذا اللفظ الشرة. الشرة ما معناه؟ هي النشاط والهمة، النشاط والهمة. وعن كثير بن عبد الله بن عمرو بن عوف عن أبيه عن جده رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال لبلال بن الحارث يوما: اعلم يا بلال. قال: ما أعلم يا رسول الله؟
صلی اللہ علیہ وسلم. قال اعلم ان من احیا سنة من سنتی قد امیتت بعدی کان له من الاجر مثل من عمل بها من غیر ان ينقص من اجورهم شیئا ومن ابتدع بدعة ضلالة لا يرضاها الله ورسوله كان عليه مثل آثام من عمل بها أو من عمل بها لا ينقص ذلك من أوزار الناس شيئا. رواه ابن ماجه. أحبتي في الله، الحمد لله على إحسانه. البيئة المتدينة لمركز الدعوة الإسلامية تعلمنا تطبيق بسنة النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. الحمد لله. في بيئة المتدينة عندما نتعشى أو نتغدى نطبق بسنة النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. عندما نتمشى غالبا في قافلة المدينة نتمشى مطبقين بسنة النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. وعندما ننام كما ينام رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. الحمد لله. هناك أبناء المركز يذكرنا هذه سنة وهذا من آداب الإسلامية. وهناك مثلا على سبيل المثال لو يشرب أحد الماء واقفا ليس بآثم، ولكن لو يشرب الماء جالسا يكون من الماجورين لأنه من السنة. وأيضا عندما نأكل لو نجلس كيفية النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم، يعني كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجلس، نكون من الماجورين. وعند النوم وعند التمشي وعند الأكل وعند عند النوم وغير ذلك. أحبتي في الله، طبقوا سنة نبي الكريم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وامضوا أيامكم بالحياة الدنيا مطبقين بسنة النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. وهناك إن شاء الله عز وجل نقدم إليكم بعض الآداب الإسلامية عن السلام والمصافحة. ما هي آداب السلام والمصافحة؟ وأولا نخبركم أحبتي في الله، سنقدم لكم بعض الآداب الإسلامية والنصائح الدينية، وليس كل ما يذكر هو سنة عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، بل فيها من سنن المرسلين وآداب الصالحين وغير ذلك، علما بأنه لا يجوز لنا أن نطلق اسم السنة على شيء ما لم يثبت بدليل. نعم. آداب السلام. السلام سنة عند اللقاء مع المسلمين. وهناك فضيلة العلامة يعلمنا ماذا تكون نيتنا عند السلام. ينوي المسلم بالسلام تجديد عهد الإسلام، أن لا ينال المؤمن بأذاه في عرضه وماله، فإذا سلم على المؤمن حرم عليه تناول عرضه وماله. لو ننوي هذه النية نكون من الماجورين أيضا، وهناك أجر للسلام وهناك أجر للنية. الثالث، إذا لقي المؤمن أخاه في اليوم مرارا وحالت بينهم شجرة أو جدار جدد السلام فإنه يستحق بذلك الرحمة. الابتداء بالسلام سنة ونحن ننتظر، هو يسلم علي، هو يبتدئ بالسلام معي، لا، هذا ليس بجيد. الابتداء بالسلام سنة. رسولنا نبينا صلى الله تعالى عليه وآله وسلم هو سيد الأنبياء إمام الأنبياء صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، هو كان يبتدئ بالسلام مع الصغار، ونحن ننتظر هذا الشخص يأتي ويسلم علي ابتداء مبتدئا؟ لا. فإن أولى الناس بالله من بدأهم بالسلام،
وقد قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم البادئ بالسلام بريء من الكبر. وانتبهوا، تذكروا، المتكبر لا يدخل الجنة، لا يدخل الجنة. لو نريد أن نخرج هذا التكبر من القلوب، علينا أن نبتدي بالسلام مع الإخوان. وسبحان الله، المبتدئ بالسلام كم يحصل على الأجر؟ المبتدئ بالسلام ينال 90 رحمة، والمجيب 10 رحمات. ومن قال السلام عليكم كتبت له 10 حسنات، ومن زاد ورحمة الله كتبت له 20 حسنة، ومن زاد وبركاته كتبت له 30 حسنة. وقال شيخ الإسلام إمام أحمد رضا خان عليه رحمة الرحمن: الأفضل للمسلم الذي يسلم، الأفضل للمسلم أن يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والمجيب كذلك يرد، ولا ينبغي أن يزاد على البركات شيء. فإن قال المبتدئ بالسلام السلام عليكم، يستحب أن يقول المجيب وعليكم السلام ورحمة الله. وإن قال السلام عليكم ورحمة الله، المسلم عندما يقول السلام عليكم ورحمة الله فيقول المجيب زيادة مزيدا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وإن قال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فيرد المجيب كذلك ولا يزيد على البركات شيئا. إن قال المجيب وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كانت له 30 حسنة. نعم، هناك مسألة شرعية، بعض الأحيان نتأخر في رد السلام، هل يجوز التأخير في رد السلام؟ تعالوا بنا نسمع هذه المسألة الشرعية. يجب رد السلام على الفور، على الفور، بصوت يسمعه المسلم. بعض الأحيان بعض الناس يقولون أنا رددت عليك السلام، أنا ما سمعت جوابك، أنا ما سمعت رده، أنا ما سمعت الرد، ويقول أنا في القلب، بالقلب أنا قلت لك. لا، هذا لا يجوز. كما سمعتم الآن، يجب رد السلام على الفور بصوت يسمعه المسلم، ويجب أداء الحروف من مخارجها الصحيحة عند السلام والرد. السلام عليكم ورحمة الله، لا، لا يجوز. وعليكم السلام ورحمة الله، لا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، قد يسأل أحد هذه الأشياء نعرفها، لماذا تخبرنا؟ أخي المسلم، نحن نذكركم أن نطبق بسنة النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم. نعم، كثير من المسلمين يعرف هذه الأشياء، ولكن التطبيق بها لا يوجد، العمل بها لا يوجد. نذكركم أن تسلموا على المسلمين بهذه الطريقة. تعالوا بنا نقدم إليكم بعض الآداب عن المصافحة. عن المصافحة، المصافحة كيف يكون؟ نحن كيف نصافح بيد واحدة؟ هل هذه سنة أو من الآداب؟ تعالوا بنا نسمع. المصافحة بكلتا يديه سنة عند كل لقاء مع المسلمين، وينبغي أن يسلم ويصافح عند الانصراف أيضا. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن المسلمين إذا التقيا فتصافحا وتساءلا كيف حالكم وكيف أحوالكم كيف أخباركم. إن المسلمين إذا التقيا فتصافحا وتساءلا أنزل الله بينهما 100 رحمة، 99 لأبشهما وأطلقهما وأبرهما وأحسنهما مساءلة بأخيه.
أعزائي المشاهدين، نبخل في التبسم. هل هناك يحتاج فلوس أو فاتورة؟ لا. لماذا لا نتبسم؟ كم كان يتبسم رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم؟ سبحان الله. عندما نصافح أحد نسلم عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبكلتا يدين إن شاء الله تعالى. إليكم الأدب الثاني. ما من عبدين متحابين في الله يستقبل أحدهما صاحبه فيتصافحان ويصليان على النبي صلى الله عليه وسلم لم يتفرقا حتى تغفر ذنوبهما ما تقدم منها وما تأخر. العمل خفيف على اللسان وعلى اليدين، ولكن هذا العمل يدخلنا الجنة، وهذا العمل أيضا يكفر سيئاتنا. يستحب عند المصافحة أن يقول يغفر الله لنا ولكم بعد الصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله على سيدنا محمد. يغفر الله لنا ولكم. كم استغرق فيه وقت؟ أقل من 10 ثواني. نحن حريصون للحسنات، نريد أن نستعد للآخرة. ينبغي لنا أن نعد للقبر والآخرة ويوم الحشر. ما من مسلمين التقيا فأخذ أحدهما بيد صاحبه إلا كان حقا على الله أن يحضر دعاءهما ولا يفرق بين أيديهما حتى يغفر لهما. هذا الحديث من المسند للإمام أحمد بن حنبل. سبحان الله. المصافحة تذهب الحقد والشحناء، فهي تزيد الألفة والمحبة. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أيما مسلم يصافح أخاه ليس في صدر واحد منهما على أخيه حنة لم تفرق أيديهما أو لم تفرق أيديهما حتى يغفر الله عز وجل لهما ما مضى من ذنوبهما. ومن نظر إلى أخيه نظرة مودة ليس في قلبه أو صدره حنة لم يرجع إليه طرفه حتى يغفر الله عز وجل لهما ما مضى من ذنوبهما. علينا أن نفشي السلام. إفشاء السلام أيضا سبب دخولنا الجنة. ونحن أيضا نسمع في هذه المحاضرة ما هي الأعمال التي تدخلنا الجنة. هذا العمل المصافحة، السلام، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، والدعاء يغفر الله لنا ولكم أيضا يدخلنا الجنة. نعم. المصافحة بكلتا يديه عند كل لقاء سنة. إلصاق الأصابع فقط في المصافحة ليست بسنة كما هكذا. أحد يقدم يده هكذا والثاني هكذا فقط إلصاق، هذا ليست بسنة. نعم. يكره أن يقبل الرجل يده بعد المصافحة، فعليكم بالاحتراز من تقبيل يد نفسه. لا تجوز مصافحة الأمرد حسن الوجه بشهوة، بل يحرم النظر إلى وجهه عند الشهوة. السنة في المصافحة إلصاق صفحة الكف بالكف وإقبال الوجه بالوجه بغير حائل من ثوب أو غيره. كثير من أبناء المركز، كثير من المسلمين يأتون الشيخ إلياس العطار القادري حفظه الله لكي يلتقون به. في أيديهم الشيخ أبو بلال محمد إلياس العطار القادري حفظه الله تعالى يعلمهم، يخبرهم قبل ما يبدأ اللقاء: لا يكون في أيديكم أي شيء من الرداء أو من الساعة أو من الورقة أو شيء، لأنه ليست بسنة. فعلينا أن نحترز عن هذه الأشياء. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد
وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أعزائي المشاهدين، لو أردتم زيادة العلم بسنن المرسلين وآداب الصالحين فاحصلوا على الكتيبة المسماة بالسنن والآداب أو الأزهار من روضة الأبرار من المكتبة المدينة لمركز الدعوة الإسلامية. والتزموا بالسفر في سبيل الله مع قوافل الدعاة إلى الله تعالى لتعليم السنن النبوية. نعم، كما أخبرناكم لو تسافرون مع قافلة المدينة للدعاة إلى الله تعالى لمركز الدعوة الإسلامية تتعلمون كثيرا من السنن النبوية صلى الله تعالى عليه وآله وسلم على قدر الاستطاعة. لو عندكم وقت ليوم واحد سافروا إن شاء الله عز وجل. في السفر تحصلون على علم كثير. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا.